المومياء، ماذا تعرفون عنها؟ هل تظنون أنها جثث الفراعنة فقط؟ إن كان كذلك، إذن استعدوا، لأننا الليلة سنبحر في عالم مرعب. المومياوات تعود إلى الواجهة من جديد، ولكن بشكل مختلف ومكان مختلف وحقيقة مجهولة. أجساد غامضة اكتشفها العلماء ستعيدنا إلى عصور مظلمة لا نعرف عنها شيئا. من هم؟ ما سرهم؟ والأهم، هل تمكن أحد من كشف حقيقتهم حتى يومنا هذا؟ مومياوات المستنقعات، أو ما يعرف بذا بوغز ماميز. أصدقائي المتابعين، حلقتنا اليوم حول مومياوات قد يتبادر إلى ذهنكم فورا الفراعنة، ولكن هذه المرة ضيوفنا ليسوا من أرض مصر، فالمومياوات هذه المرة من الغرب. مومياوات غريبة أثارت الحيرة والجدل بسبب الظروف التي وجدت بها. مومياوات لم تحنط بالطريقة المعروفة، بل تحنيطها يعود إلى أمر آخر تماما. لنحاول اكتشاف أسرار ما يسمى بمومياوات المستنقعات أو The Bog Mummies. هذه الحلقة برعاية منصة إيفو تريد، منصة عالمية للتداول منتشرة بقوة في عالمنا العربي وحائزة على شهادات عالمية تخول المهتمين في مجال التداول من الاستثمار بشكل آمن بالعملات الرقمية والأسهم والذهب وغيره عبر تطبيقات الويب والهواتف الذكية الخاصة والمرخصة والسهلة. عوائد استثمارية مرتفعة، توصيات وتحاليل مجانية، خبراء للدعم طيلة أيام الأسبوع، التسجيل فوري ومجاني، والأهم لا عمولات. إيفو تريد، نجاح وأمان. مومياوات المستنقعات هي مومياوات اكتشفت بالصدفة في عدة مستنقعات أوروبية. هذه المومياوات كانت وبقيت مجهولة الهوية، وبعكس المومياوات الفرعونية فلم يتواجد مع هذه المومياوات أي شيء يدل على هوية صاحبها، بل إن هذه المومياوات لم تدفن بالطريقة المعتادة، بل وجدت ضمن مستنقعات الخث أو بيت بوغز. الخث هذا يعرف أيضا بالبيتموس أو البطموس، وهي نباتات متفحمة تتعفن ببطء في المرحلة الأولى لتكون الفحم، وهي كانت تستخدم للتدفئة وكنوع من الوقود. أولى هذه الاكتشافات تعود إلى القرن السابع عشر، حيث تم اكتشاف مومياء في هولستين ألمانيا عام 1640. أول توثيق فعلي لعملية اكتشاف مومياء من المستنقع كان ما نشرته الكونتيسا إليزابيث راودن حول اكتشاف مومياء في جبل درام كيراج في إيرلندا. توالت مثل هذه التقارير في القرن الثامن عشر، حيث سجل اكتشاف مومياء عام 1773 في جزيرة فين الدنماركية. مومياء أخرى تم اكتشافها في إيرلندا العام 1791، أطلق عليها مومياء كيبلغارن. الملفت في الأمر أن الدراسات أثبتت أن المومياءات التي اكتشفت في القرنين الثامن عشر والتاسع عشر حظيت بدفن ملائم بحسب التقاليد المسيحية، وذلك لأن السكان الذين اكتشفوا هذه المومياوات كانوا يظنون أنها لأشخاص توفوا حديثا. تذكروا هذا المقطع جيدا. ولم يكن هناك أحد لدفنهم لأنهم ماتوا فجأة، أو أنهم كانوا ضحية جريمة قتل، فحملوا على عاتقهم مهمة إخراج المومياوات من المستنقع ودفنهم بحسب التقاليد المسيحية. ظل الأمر على هذا المنوال حتى منتصف القرن التاسع عشر، عندما بدأ الاهتمام بدراسة الآثار القديمة والأثريات، لتبدأ الشكوك حول هذه المومياوات بأنها ليست لأشخاص ماتوا حديثا، بل الأمر أقدم من ذلك بكثير. أول من قام بخطوة في اتجاه دراسة هذه المومياوات كان الأمير الدنماركي فريدريك، وذلك عام 1843 عندما تم اكتشاف مومياء في منطقة فولستر الدنماركية، ولكن هذه المرة كانت المومياء مدفونة مع 7 أقداح زجاجية ودبوس برونزي. لم يكترث سكان المنطقة للأمر، فقاموا كما جرت العادة باستخراج المومياء ودفنها بطريقة لائقة، لأن الأمر وصل إلى الأمير فريدريك، والذي كان معروفا عنه اهتمامه بالأثريات، فأمر بإعادة إخراج المومياء وإرسالها إلى المتحف الوطني الدنماركي. أول صورة التقطت لهذه المومياوات كانت في العام 1871 لمومياء من العصر الحديدي أطلق عليها اسم رانزويرن مان، والتي وجدت قرب منطقة كييل في ألمانيا. توالت الاكتشافات وازدهرت الدراسات،
والتي أجمعت أن هذه المومياوات هي ليست حديثة، بل أن أغلبها يعود للعصر الحديدي، وأقدم مومياء هي تلك التي تعود للعصر الحجري المتوسط، والتي قدر أنها تعود للعام 8000 قبل الميلاد. هذه المومياء أطلق عليها اسم كويلبجيرغ مان، والتي اكتشفت في الدنمارك عام 1941. هذه المومياء وجد منها الهيكل العظمي فقط، ولكن أول مومياء كاملة كانت لمومياء كاشلمان، والتي قدر أن عمرها يعود للعام 2000 قبل الميلاد، أي للعصر البرونزي. ولعل أبرز هذه المومياوات هي مومياء تولند مان، والتي اكتشفت عام 1950 في الدنمارك، عندما كان عاملان في إحدى المناجم يبحثان عن الفحم. حال رؤيتهم للمومياء ظن العاملان أنهم أمام جريمة قتل. تم استدعاء الشرطة، والتي بدورها وقعت في حيرة شديدة، فهم لم يتمكنوا من تحديد وقت الوفاة، ليتم استدعاء أحد علماء الآثار، والذي أكد بدوره أن الجثة تعود إلى ما يعرف بالعصر الحديدي، وتحديدا إلى القرن الرابع قبل الميلاد. نقلت الجثة إلى المتحف الدنماركي لدراستها حالها حال العشرات من المومياوات المكتشفة. عن هذه المومياء تقول كارين فري، عضو فريق الدراسات حول هذا الموضوع، أن هذه المومياء تمتلك لحية قدر عمرها ب3 أيام قبل وقت الوفاة، وأنه يمنحك الشعور بأنه سيفتح عينيه ويكلمك، وهو شعور حتى مومياء توت عنخ آمون لم تمنحنا إياه. لتبدأ بعدها سلسلة الدراسات الجادة في هذا الموضوع لكشف اللغز الغامض والحقيقة وراء هذه المومياوات. في بادئ الأمر تمحورت الدراسات حول الطبيعة التي وجدت فيها هذه المومياوات، فبعضها كان محفوظا بشكل كلي، وهي بالأساس المومياوات التي وجدت مطمورة بالكامل في مستنقعات الخف، والبعض كان محفوظا بشكل جزئي، وبالأخص الجزء المغطى بالخف. لذلك استقر رأي العلماء على أن ما سبب حفظ هذه المومياوات هو الطبيعة التي تتمتع بها مستنقعات الخف من مياه أسيدية عالية إلى حرارة منخفضة والنقص الحاد في الأكسجين. المومياوات بأغلبها كان الجلد فيها والأعضاء الداخلية بالإضافة إلى الشعر والملابس محفوظة بشكل ممتاز، إلا أن لون الجلد قد تحول إلى اللون القاتم بفعل الطبيعة الأسيدية للمستنقعات. فهل عرفتم الآن لما كان يتم دفنهم في القرنين 18 و19 باعتبارهم جثث جديدة؟ أما العظام والأسنان فقد تحللت بمعظمها، إلا أن ما أثار دهشة العلماء أن هذه المستنقعات كانت هي القبور التي حوت هذه المومياوات، فلم تدفن أو تحرق المومياوات كما جرت العادة في تلك العصور، ليفتح باب التساؤلات. ما الذي أوصل هؤلاء الأشخاص إلى هذه الطريقة من الموت؟ في بداية الدراسات وضع العلماء نظريات تقول بأن هؤلاء الأشخاص قد يكونون من المجرمين أو الخارجين عن القانون، وذلك بسبب الجروح المختلفة وآثار التعذيب التي وجدت على المومياوات، وأغلبها ذبح العنق. نظرية أخرى وضعها العلماء هي أن هؤلاء الأشخاص قد قدموا كقرابين للآلهة للتكفير عن ذنوبهم، أو لشكر هذه الآلهة على مستنقعات الخث التي كانت تؤمن التدفئة لسكان تلك المنطقة. والذي عزز هذه النظرية مومياء تولوند التي ذكرتها سابقا. هذه المومياء وجدت مع حبل يلتف حول رقبة الرجل. في بداية الأمر وضع العلماء نظرية أن هذا الرجل كان محكوما بالإعدام وقتل شنقا، إلا أن التحليلات للمومياء توالت لتظهر أن الرجل كان يرتدي قبعة من صوف وحزاما حول وسطه فقط، وأن فمه وعينيه كانا مقفلين، ما يدل على أنه مات طوعا، وعلى الأغلب أنه كان قربانا لآلهة الخصوبة في تلك المنطقة. استمر الاعتقاد أن هذه المومياوات كان أصحابها من سكان المنطقة التي اكتشفوا فيها، وعلى الأغلب من الطبقة الفقيرة، حتى أتت دراسة على مومياوتين لامرأتين أطلق عليهما هالدرز موز وومن وهارالد سكير وومن لتقلب كل الموازين. ففي حين أن معظم المومياوات وجدت عارية، هاتان المومياوتان لم تكونا كذلك. فبعد إجراء الصور السينية والدراسات الكيميائية وجدت آثار لملابس عليهما. بدأت أمور كثيرة بالتكشف بعد دراسة هذه الملابس، فالمواد التي استخدمت في صناعة ملابس الامرأتين لم تكن من المواد المتوفرة في محيط المنطقة التي تم اكتشاف المومياوات فيها، والتحليلات الكيميائية أثبتت أن الامرأتين كانتا قد قطعتا مسافة كبيرة قبل الوصول إلى المستنقع، ما فتح باب الافتراض أن هاتين الامرأتين ليستا من سكان المنطقة بل من خارجها. أول الافتراضات بحسب كارين فري أن هذه المومياوات هي لساحرتين ربما،
ولكن المزيد من الأبحاث باستخدام تقنيات الميكروسكوب والتحليل باستخدام سترونتيوم ايزوتوبس أو ما يعرف بنظائر الاسترونيوم التي قامت بها كارين فري مع فريقها فرضت نظرية أخرى. فبعد دراسة ما تبقى من الملابس التي كانت ترتديها مومياء هالدرسموز وومن، والتي كانت عبارة عن تنورة مخططة وغطاء رأس من الصوف ووشاحين من الجلد، هذه الدراسة أثبتت أن هذه المرأة بالاعتماد على المواد التي صنعت منها ملابسها أتت من خارج المنطقة، ومن المحتمل أنها قدمت من الدول الإسكندنافية الشمالية. الأكثر من هذا أن الملابس التي وجدت باللون البني بفعل عوامل المستنقع كانت سابقا مصبوغة باللون الأزرق والأحمر. هذا الأمر أي صبغ الملابس هو دلالة على الثراء والحالة المادية الجيدة التي كانت تتمتع بها هذه السيدة. هذا الأمر أكدته أيضا الخبيرة في الآثار القديمة في المتحف الوطني في الدنمارك أولا مانرينغ، التي عملت هي وفريقها مع فريق كارين فري في تحليل المومياوتين. أمر آخر أكد للعلماء أن هذه السيدة كانت ثرية، فقد وجد أثر لذهب على إصبع هذه المومياء، وهو ما اعتبره العلماء أن هذه السيدة من الممكن أنها كانت مرتدية لخاتم من الذهب تحلل بفعل الأسيد من المستنقع خلال هذه السنوات الطويلة. تابع الفريقان بحثهما، وهذه المرة انتقلا إلى المومياء الثانية هارلدسكير وومن، والتي اعتقد في بادئ الأمر أنها مومياء الأميرة النرويجية غانهيلد، وتم نفي هذا الأمر لاحقا. هذه المومياء تم دراسة شعرها الذي وجد بحالة جيدة بالإضافة إلى بقايا ملابسها لتثبت هي الأخرى أنها من خارج المنطقة وذات ثراء أيضا. كل هذه الأمور أثارت حيرة العلماء، وبالأخص أن تلك الفترة أي العصر الحديدي لم تترك أي كتابات مسجلة، ما يجعل تلك الحقبة بتاريخها ومعتقداتها غامضة. ففي حين أنه كان من المعروف أن المجتمعات كانت منغلقة أو معزولة اجتماعيا كل في منطقته، تأتي الأبحاث لتبين حصول نوع من التبادل التجاري بين المناطق. ولعدم وجود سجل يمكن من معرفة المعتقدات السائدة في تلك الفترة، لم يتمكن العلماء من الجزم بفرضية القرابين لآلهة المستنقعات. ففي حين نرى أن فري ومانرينغ وفريقيهما يطرحان فرضيات أن هؤلاء الأشخاص قدموا كقرابين، تعارض الفكرة الباحثة في علم المومياوات هيثر فريركينغ، والتي ترى أن ما توصلت إليه كارين فري وفريقها حول كون هؤلاء الأشخاص قد أتوا من خارج المنطقة دلالة على ما كانت قد قدمته هي منذ سنوات حول أن هذه المومياوات ليست بقرابين، إنما هي لأشخاص من خارج المجتمع. وتقول هيثر في هذا الخصوص أنه من الممكن أن هؤلاء الأشخاص إما كانوا متزوجين من المجتمع الدنماركي أو أنهم كانوا تجارا من مناطق أخرى. وتضيف هيثر أن الجواب حول التساؤل لما تم وضعهم في المستنقع دون دفن أو حرق كما جرت العادة يحمل إجابتين: إما أنهم لم يكونوا قد اندمجوا مع مجتمعهم الجديد، أو أن المجتمع لم يعرف عادات الدفن لدى الأشخاص الذين أظهرت بعض الدراسات أنهم وضعوا في المستنقع بعد موتهم، ما يبعد نظرية القرابين. ولكن دراسة أخرى نشرها نيلز لينروب عالم الأنثروبولوجيا في جامعة كوبنهاجن بعد دراسته عدة مومياوات أعادت فكرة القرابين إلى الواجهة، ولكن مع تساؤل جديد. فبحسب نيلز قد تكون فعلا هذه المومياوات قرابين وقد تكون من خارج المنطقة، ولكن لماذا هؤلاء الأشخاص ومن هم؟ وبالأخص إن كانوا من خارج المنطقة، ما الذي دفعهم إلى القدوم إلى مناطق غريبة عنهم والتضحية بنفسهم؟ يطرح نيلز عدة افتراضات، إحداها أن هؤلاء الأشخاص لهم مكانة خاصة في مجتمعاتهم، ما خولهم أن يكونوا قرابين، وهو معروف أنه فخر لدى تلك الشعوب. هذه الفرضية تفسر الملابس الثمينة وآثار الذهب على المومياوات والتي ذكرناها سابقا، ولكنها لا تفسر عملية الشنق التي تعرضت لها مومياء تولوند. وهنا تظهر الفرضية الثانية، وهي أن هذه المومياوات كانت رهائن من مناطق مجاورة، فضلت أن تكون أضاحي على أن تكون من الأسرى أو العبيد. يربط أيضا نيلز في دراسته بين طقوس العبادة لدى شعب الإنكا وهذه المومياوات، فيقول أنه من الممكن أن الشخص توجه تلقائيا إلى المستنقع ليكون قربانا للآلهة، ما يفسر المومياوات العارية التي وجدت. ولكن ماذا عن المومياوات التي وجد عليها آثار تعذيب؟ الجواب بكل بساطة أنه وحتى يومنا هذا لم يتم التوصل لجواب حاسم بشأن مومياوات المستنقعات، وذلك ببساطة لأنه لا نمط معين يظهر لدى العلماء، فكل مومياء تكتشف تفتح الباب لتساؤلات جديدة، وكل فرضية توضع تظهر فرضية لتنقضها. وأفضل ما يلخص وضع العلماء الحالي هو ما صرحت به لوتيه هيديغر
عالمة الآثار الدنماركية والبروفيسور في علم الآثار في جامعة أوسلو، حيث قالت: لن نستطيع أن نكشف الغطاء عن حيثيات الحياة والموت لهؤلاء الأشخاص الذين عاشوا قبل أكثر من 2000 عام. هذه البقايا المومياوات ستبقى السر الحقيقي للمستنقعات. إذن أصدقائي، هذا ما استطعنا التوصل إليه حول مومياوات المستنقعات، فمن الاكتشافات القديمة لهذه المومياوات المدفونة في ظروف غريبة إلى التحنيط الطبيعي الذي تعرضت له هذه الجثث، ثم مرورا بالدراسات والأبحاث والفرضيات العديدة في محاولة من الباحثين والدارسين لفك بعض الغموض الذي رافق ويرافق هذه المومياوات، تبقى الأسئلة المحيرة قائمة. من هؤلاء الأشخاص؟ وهل كانوا فعلا أشخاصا مجرمين عوقبوا بهذه الطريقة البشعة؟ أم أنهم كانوا قرابين ذهبوا بملء إرادتهم إلى حتفهم؟ وما الذي دفع بعضهم إلى السفر بغية الموت؟ أم أن لذلك سرا ولغزا دفينا حاله كحال تلك العصور الغامضة؟ لا أحد يعلم.